التلميذ ده بيعاكس المدرسه بتاعته، واصحابه بيقولوا ده اكيد هياخد حاله محترمه، والمدرسه بتزعله وبتقول انت طالب مش محترم، وبتخليه يحط وشه في الحيطه لحد ما تخلص وتشوف هتعمل معاه ايه. وبعد شويه بتخلص الحصه بتاعتها وبتقول للولد انت الوحيد اللي هتمتحن دلوقتي قبل المدرسه كلها عشان اسقطك فيها من دلوقتي. وفعلا الولد ما بيعرفش يحل اي حاجه في الورق عشان كان دايما معتمد على الغش بس. وبتقول له مبروك، قال لي اول امتحان هتسقط فيه. وبعد ما بيخلص مدرسه بيروح بقى يكمل شغله على طول، وبيكون زعلان عشان ما كانش قصده انه يعاكسها، بس بقاله يومين ما نامش فبقى بيخرب بالكلام. وفي تاني يوم برضه بتعامله باوحش المعامله، وبتوعده برضه انها تسقطه في كل الامتحانات اللي جايه. وبيكون ما بيشغلش شغلانه واحده، لا ده بيشتغل كذا شغلانه، زي بينظف المطاعم او المعمار او بيلمع الجزم. وبعد حتى ما بيلمع جزم التشبي ده بيقول له عايز كام، وبيقول له كده هحسبك 2 دولار، وبيزعق معاه وبيقول له كتير انت كده حرامي، وبيرفض حتى ان يديله اي حاجه وبيمشي. وبيطلع ان الزبون هو اللي حرامي مش التاني. وفي تاني يوم متاسف للمدرسه وبلا صدقني انا ما كانش قصدي اني اعاكسك، بس كان بالي يومين ما نمتش وبدات اخرب بكلام. وبتزعله بتقول يعني انت بالك يومين ما نمتش وقمت تعاكسني، وبرضه بترفض انها تسامحه.